سلام، نتمنى تلقاكم هاد la vidéo في احسن الظروف والاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم des produits اللي مقداهم واحد السيده. صراحة منتوجات طبيعيه، شي حاجة اللي واعرة بزاف. كاين مورد الخدود اللي مقاد بمواد طبيعيه، كاين مزيل العرق، وكاين هذا الزيت ديال الشعر كتقوي الشعر وكتمنع التساقط، شي حاجة top واعرة ومجربه البنات. وكاين واحد المقشر ديال القهوة بالورد البلدي ديال الجسم وديال الوجه، شي حاجة اللي واعرة كيخلي الجسم رطب وفيه ريحه زوينة. وكاين هاد المورد الخدود اللي زوين تا هو بزاف، اللي كيعطينا لون طبيعي للحنيكات والشفايف. وصراحة شي حاجة top، المنتوجات ديالها زوينين مجربين صراحه. هذا الانستغرام ديالها، اللي بغى شي حاجة يتواصل معها على الرقم اللي غنحط لكم.